زوابي واعزم بي. القصر المحلوم تلقى خبان الشعر في حاله. الله عليك يا صبار محمد بالخير. يا سيل لا تسالني ما كلا خاوي وما نيلاهي لك بسوال خاطري متشطن مشغول يا راجل خفت لا نعيد لك سر مرابط زاوي سيف تذهب والطلبة اللي قراوا حروف المنزول انا راقد في المنام جاني عقار بلاوي وظن عليا في الغيب قال لي يا محمد قول عندي في الناس احباب غايتي حمو والصحراوي راهم للشرق بعاد بين الاجدار وديرك زول فتاشين ضمير اهل المحبة جلسة وقهاوي بيت الجود والاحسان دايرين من العرض المول واحد رقبة ورجيل غير جود على الارض يلاوي كل غاني كل مسكين ضيف ربي عنده مقبول واحد كيس والبيك صاحب عقل يجرح ويداوي عنده طب المحنة بلا كتاب يفك المعلول واحد بكاي بلا دموع جرحه من فوق براوي واخر مفتون قايس كلي بالطاسة مسطول مانيش بدع في الكلام نحسب قولي مداوي نتحدث لك بالمعنى اذا تكون للجلاس عقول دنقل العرف اذا طوال لكن الشجرة غاوي والقصف بعد ما تكمله يتسمى موصول والرقبة بعد ما تكنه كل بارود القاوي ودنك جهد البارود قاع من صار عليه يصول والجايح بعد ما تعظمه ما يرجع شي يساوي ودلنك للي ما بداه شي ما مات الا مذلول خايف لا يسر ودلنك للي ما بداه شي ما مات الا مذلول خايف لا يسير لي ما صرا للشيخ المغراوي راح يتبع في ماما طريق بليس منعول طلقت مهدورك حل قيض ليم مع الصحراء داوي دواوه صيادين خايف من الضربة مختور تحت كحال القصة بياض يعشي على البدر الضاوي ليلة عشرة واثنين وثلاثة ضيه مكمول ليلة 15 انيري هنا ندير تناسق مع شاعر قديم هو مجنون ليلى منين يقول انيري مكان البدر ان افل البدر وقومي مقام الشمس ما استأخر الفجر ففيك من الشمس المنيرة ضوءها وليس لها منك التبسم والثغر وأن للشمس المنيرة بالضحى بمكحولة العينين في طرفها فتر منعمة لو باشر الذر جلدها لأثر في مدارجها الذر والرقوة طلقت مهدورك حلقي ظليم مع الصحراء قاوي دواوه صيادين خير على البياتي تقاسيم على البياتي طلقت مهدورك حلقي ظليم مع الصحراء داوي دواوه صيادين خايف من الضربة مختول تحت كحال القصة شوف بياض يعشي على البدر الضاوي ليلة عشرة واثنين وثلاثة ضيه مكمول حاجب كاملة الزين مصور مقدود مساوي وعيونك كابوسين في حكومة باي اسطنبول والرقبة سانجاق كلمة تركية معناها الراية والرقبة سانجاق نصبوها ناس عداوي بين بطال من الأرباع والزيقات نهار الهول تسمع دي الخلخال تقول هذا مملوك قناوي ومعها عبيد اخرين صايقين بالذود المرحول خبرني خبرني على عرب خير وين نزول اشكرا ها؟ يقول بهلي وغريب في زماني هذا فلاش يديره في قصيدة تاع المنيعة بهلي وغريب في زماني من هم رفاقتي زفوتة بهلي وغريب في وطاني من هم رفاقتي زفوتة
بخبرهم ما يخبروني حيين من القلوب موتى نهضر ما قال لي لساني ما هيش فعايلي شماتة قيطوني للضياف مبني وعياد مربطة سراتة يعني سراتة شبعانة اللي ما يعرفش وعياد مربطة سراتة المخزن تعرف المعاني ما هيش الحاولة زناتة الناس يدوروا الفاني وانا باقي جهادياتها. شكرا جزيلا ناصر فشفوش على هذه المقاطع لشاعر المقاومة وشاعر المنطقة محمد بالخير. رغبي يتخبط في الدنيا واش بقى للطير بعد الترياش يا وجرحي بعد القلب يا وستار مسكن في لب العرى عاشر الحشاش يا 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 خلاني قفيت شاون جازب منزل لو مفنيت يا شر ما يفناش ويسرع لي ما طوش ليه يا قمري نوصيك يا قمري نوصيك تقصد للأطلس برمزية يكون في النشطة تعجل ولاد العربان تدي ذو القرطاس رد اخبار الخير لبلادي توصل بكر شو صباح من بعد التدماس واحذر لا يرموك بسهام المقتل البيض تقراس لاني بالتخصاص وصلني عربان كسابة للبل ولاد المجاهدين عقبة والعباس تعزوا بالإسلام واعطوا المثل طواعين فرنسا تطوع فراس للجميل مثان وروامة تجهل سكان لوكسال ماسين وسواس ونقطة والكاف من بكري رحل سكان لوكسال ماسين وسواس بنقطة والكاف من بكري رحل فراسين الحيف ما فيهم نقاص شجاعة وإيمان في الصف الأول كرامة للضيف ما طلبوش خلاص صفاوت الأنساب والعرق مسيل هجروا تحت علام سيد الشيخ الراس البوبكرية رقاد والزاوي هلل رزيقات ومبات يعز الناس الشعب أولاد مو من كل بطل طرافي أولاد زياد ما فيهم شفلاس عمورة وطوافير ما فيهم راذل القراريج أولاد سيد الحاج حراس شلاليل وكرار ما تلقى العقل ولاد سرور الراب للميعاد الباس وشنايف وبرازنا واهلو ياكل مشارة واهل اهل الرباط الجود وستيت مسياس برازنا وشنايف وبرازنا واهلو ياكل مشارة واهل الحوض كمل التحواس هذه قاع نجوعنا كتفصل سمحولي اللي نسيت راني ناسيها ما كنت محضر نفسي مشارة واهل الحوض كمل التحواس هذه قاع نجوعنا كي تتفصل قلبي به فراقهم دايم حساس متزيلف من وحشهم ما طاق احمل نبكيهم ونحس روحي في تهواس واللي بعيدة رفاقته قير تبهدل بكي خلاج انه قرة تحت القنطاس لظوها للهتم في يوم تهول اتوحشت الصيد وايام الترفاس وسهب الخيل تبات نيران وتشعل ورفاق الشطار زينين الترباس صيادين قزال ورواما اتوحشت الصيد وايام الترفاس وسهب الخيل تبات نيران وتشعل ورفاق شطار زينين الترباس صيادين قزال وروان بوحجل جميع للسيق وقوايط العراس الطعام المبرود وفراشات خمل لا تتغرش ندير فراش لا تتغرش يا الرايح الدنيا حالها مطالب مادام الزهوية البارح تجيك ايام الكرايب اللي صبار في القرايح يدي الافضال والمكاسب الموت يجيب النوايع والمية للسكوت طالب عاجل مقضى سوالح ما تلحقش الا كاتب خيّن نسوان ياك جايع باقي للذل والمعايب العكلي في السرج ياك طايح واللي طماع كاع خايب راي مبكيك ذاك ناصح لا تخش اللي مذايب اللي في الراس يجيك ناطح العكلي في السرج ياك طايح واللي طماع كاع خايب راي مبكيك ذاك ناصح لا تخش اللي مذايب اللي في الراس يجيك ناطح والمكر الدار للثعالب طيب ما هوش كيل مالح طيب ما هوش كيل مالح والاصل الزين قاع طالب يفهم المعاني اللي كبر جلاس
لا تتغرش يا الراية، الدنيا حالها القالب، مدام الزهو يا الفارح، تجيك ايام الكرايب، اللي صبار في القرايح يدي الافضال والمكاسب، الموت يجيب النوايح، والميت للسكات طالب، عاجل المقضى صالح، ما تلحقش الا الكاتب، خي النسوان ياك جايح، باقي للذل والمعايب، العقل في السرج ياك طايح، واللي طماع كاع خايب، راي مبكيك ذاك ناصح، لا تخشي اللي مذايب، اللي تراس يجيك ناطح، والمكر الدار للثعالب. اللي تراس يجيك ناطح، والمكر الدار للثعالب، طيب ما هوش كي المالح. الاصل الزين قاع قالب يفهم المعاني اللي كبر جلاس مالك للميعاد الصيفي فضل يعرف قدر الرجال اللي حاس وداس خالق قاع الناس كبر يتجول ما ينساه الزل كتاف اللي رقاص واللي فيه شناق ما يتحول ما ينساه الزل كتاف اللي رقاص واللي فيه شناق ما يتحول العقل تلقاه يتبع في الناس ناس يعيبوا كي الحدبة فوق جمل ولد العودة حر المراكب رياض ولد الكلبة ما يجيش متأسل ما ينساه الزلك تاف اللي رقاص واللي فيه شناقصة ما يتحول العقل تلقاه يتبع في الناس ناس يعيبوا كي الحدبة فوق جمل الجايح مهما بنا يبقى في الساس واللي طارت كاع لابد تنزل عسل النحلة ما يبر ولا يتقاس غالي سومه هو الجبل الحرمل وبالعودة حر المراكب رياض وبالكلبة ما يجيش متأصل ياكل كبرة دايما تحت الكسكاس مبلية بالنار والدخان تحل كملت الزين والمقاسم سلبتني بجمالها الوردة ما ينفعني في الطبعة لا طالب لا فقيه يبدا هذا السمرة شفتها كحلت النعاس هي راحت سالمة وانا حاصل شبه جدي قزال يتمشى به ناس مش يتحجلة جاي يقيت الدهكل لا خطط صياد بتوانس قياس عينيها باروت في الضربة يقتل طلق ذاك الدور يملي في قرطاس طح على الاكتاف للحسن يكمل تحت القصة كنز دارول وعساس عفريت من الجن رمشو ما يغفل الحواجب الونين في ورقة كراس كاتبهم قندوز يقرأ في الهامل كاتبهم قندوز يقرأ في الهامل الحواجب نونين في ورقة كراس كاتبهم قندوز يقرأ في الهامل عينيها مكحال راحت راحت الله غالب عجبتني ذيك المنارة تحت الراس في ارض الفرعون وقفت في الساحل بدنك لون القمح في ضاية سواس جات الصابة فيه ازهاب سنابل او في ضاية منداس في ضاية منداس جات الصابة فيه ازهاب سنابل ما تقتش لوصافها ما جبت قياس هذه بدرة تمام في النور مكمل عاش معايا حبها رادف الاخراس وسكني عقارها قد ينهبل سرالي في قيس وركبني وسواس هو مات بحمته وانا نهزل ناصر بالفشفوش حديثه قاع قياس خارج من جعبات ما هوش ينافل رزقي من الاقوار والعرق دساس وجدي بالخير ماني نتكسل تحية لولاد العرب من عدن الفاس من البيض هذا سامي الموسم السلام عليكم ربي يتخبط في الدنيا ياي واش بقى للطير بنت رياش يا وجرحي بعد القلب يا وستار مسكن في لب العرى عاشر الحشاش خلاني قفيت شاون جازا ملزم لو مفنيت يا شر ما يفنى شو